Technews. في Technews اليوم نحكيو على جديد الفيسبوك، système de codage جديد في ماسنجر واللي ودوا بيه les internautes بعد تشكيات كبيرة منهم على الفيروس الجديد et surtout تشكيات من التجسس على les conversations تاعهم. l'option هذه تمكنكم من حماية les conversations تاعكم اللي تحبوا عليهم. يكفي انكم تيليشارجيو ال mise à jour الاخراني الماسنجر وتمشيو ل l'onglet moi اللي تلقاوها الفوق على اليمين، من بعدها تكليكيو على l'option conversation sécurité، يطلع لكم message بال français يقول لكم اللي seul l'appareil نتاعكم هي اللي باش تتلقى les discussions الكل. تكليكيو OK وبعدها الفيسبوك il va vous proposer اناهي من les discussions اللي تحبوا تخليوها sécurisées. هذا شنو كان عندنا في Technews لليوم. لطيفة تقول لكم bye. Technews.